ممكن ترفع راسك وانت بتدور على شغل؟ هو ليه يا جماعة في اعتقاد عند ناس كتير انه لما تدور على شغل ان دي حاجة تقلل منك؟ مين قال كده؟ مين قال ان انت بتدور على مصدر دخل ورزق ليك؟ سواء انت بتشتغل فبتدور على ان انت تحسن من المكان اللي انت فيه، او سواء انت بتدور على شغل لانك مش شغال اصلا. ايه العيب او ايه الغلط في ده؟ يعني ليه بتاخدها بان انت منكسر ولما تيجي تطلب شغل من حد تطلب منه كده على استحياء وتوطي نبرة صوتك، وتبقى مش عايز حد يعرف ان انت بتدور على شغل، او بتبقى بتدور على شغل بس مش عايز الناس تعرف ان انت بتدور على شغل؟ هو في ايه؟ ومين مفهمنا انه ان انت بتدور على شغل ده حاجة تعيبك او تقلل منك او تنقص منك او تسئلك؟ خالص. انت بتدور على مصدر رزق ودخل ليك. ارفع راسك لفوق وانت بتدور على شغل، وقدم واجتهد، والتوفيق وعدم التوفيق ده بقى امر من عند الله، مالكش انت دعوه بيه.